السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامجكم جو كورة على اليوتيوب. الحلقة دي هنتابع فيها آخر أخبار النادي الأهلي، بس الأول لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وتوصل لايك عشان يقترح الفيديو لأكتر عدد من الناس، خصوصا القناة لسه ناشئة وكده، فلازم نعمل الحاجات دي عشان نحاول نكبر من القناة ونوصل ل1000 مشترك في أقرب وقت. يلا من نور رغي كتير نحاول نغطي لكم النهارده اخبار النادي الاهلي. اول حاجه الاهلي يفرض حظرا اعلاميا على اللاعبين قبل مباراه القمه. دي حاجه مهمه طبعا عشان في تصريحات كتير بتستفز الخصم زي ما حصل في السوبر الافريقي. ممكن نخسر، فدي حاجه طبعا كويسه من مجلس الاداره عشان يزود التركيز يعني للعيبه. تاني حاجة شيكابالا يعني أصبح جاهزا من الناحية البدنية والفنية للقاء القمة. محمد رمضان بيقول لأن سعر أحد المشاركة في كأس العالم للأندية عن ذلك فقط مع حمدي فتحي، لأنه ابن من أبناء النادي الأهلي ومتعود على جو النادي وكده. في خبر سعيد لجماهير الأهلي وحزين جدا لجماهير الزمالك. أشرف بن شرقي جاهز للمشاركة أمام الزمالك يوم السبت، ومشاركته تعود للمدير الفني مارسيل كولر. رضا سليم يصل النمسا استعدادا لإجراء عملية الغضروف والركبة. أحمد شوبير معلول أصبح جاهز طبيا للمشاركة في المباريات، ولكن لسه شوية عليه يعني فني وكده. الأهلي بيحاول استرجاع محمد عبد المنعم بنهائي لأنه غير سعيد في فرنسا، بس دي صعبة شوية. ممكن نستعيره لفترة كأس العالم زي حمدي فتحي كده المتعود على أجواء النادي بس. ياسر إبراهيم خارج من مباراة الزمالك بسبب عدم اكتمال شفاء الإصابة من الإصابات. جاهز طاهر محمد طاهر لمباراة الزمالك وصعوبة اصطحابه لقائمة نظر الابتعاد عن المباراة لفترة طويلة. هو شكله شوية هو بعيد شوية يعني أشرف بن شرقي أقرب من طاهر محمد طاهر اللي هو يخش القائمة، ودي طبعا هتبقى دفعة معنوية كبيرة. أحمد شوبير محمد عبد المنعم شارك في مباراة كأساسي وأخرى كبديل، وهذا أمر جاي في أولى سنواته الاحترافية، ونصيحته عند انتقاله بالضرورة تعلم اللغة البلد وهي الفرنسية، ولكن يبدو لم يفعلها. فالاحتراف لم يقصر على كرة القدم فقط، بل أيضا جادت اللغة وإلا فعليه حزم حقائبه والعودة إلى البلاد فورا. طبعا محمد صلاح بيجيد اللغة الإنجليزية بطلاقة وعارف الإيطالية كمان، وعمر مرموش عارف الألمانية والإنجليزية كمان، فهي لازم أهم حاجة في الاحتراف اللغة عشان يقدر يتواصل مع المدرب. شوبير بيشيد برضه بمحمد عبد الله، بيقولوا الناس اصبر على الناشئين. الشوط الاول الواد ما كانش موفق، ولكن الشوط التاني بقى نجم المباراه وساهم في 3 اهداف. الصراحه الواد محمد عبد الله عمل الماتش الاخير ماتش عالمي عالمي. رضا عبد الحال بيتمنى من حسين لبيب اللي هو ينسحب من ماتش القمة. حاسس اللي هي نفس أجواء السوبر الأفريقي، وحاسس الزمالك هيعملها، بس الأهلي قوي شوية إنه بعيد عن السوبر الأفريقي ودعم صفوفه. الأهلي شادد حلو شوية، فهو ممكن الأهلي يكسب بس مش سكور برضه، بس إن شاء الله الأهلي هيكسب. أحمد بلال أشعر بالفخر من بدء خطوات إنشاء الاستاد الأهلي، وخاصة إذا تكلف أي مصاريف لبنائه. مصطفى الجمل بطل العالم في رمي المطرقة ما بيعرفش ينام من امبارح بسبب الصحفيين والله العظيم. أنا اللي جبت الهدف في الزمالك، اللي جاب يعني هدف الفوز بتروجيت في مرمى الزمالك الأول، وبعد كده تعادل ناصر منسي. ده يعني اسمه أحمد رضا. مصطفى الجمل قصدي مصطفى الجمل، ده اللي جاب الهدف الأول لبتروجيت. الأهلي منافس كبير في الفريق. الأهلي عمل تنافس كبير في الفريق في الفترة الحالية بعد صفقة نيانو ووجود أكثر من لاعب جاهز. رقم يجلس على جدوقة البدلاء. أبلغ شوقي لاعب الأهلي أن الفترة المقبلة تحمل التركيز الشديد وفرض الضوابط المحددة، وخاصة في ظل صعوبة أهمية المباريات المقبلة. زيزو أشرف بن شرقي كواليتي رهيب وهداف كتير للأهلي، وهو النهاية لاعب محترف. عاش في الزمالك ذكريات جميلة، وجمهور الزمالك وكان جمهور الزمالك متعلق بيه، ولكن بالآخر هو ابن النادي مش ابن النادي يعني. والأهلي قدم له عرض وحسبها صح اللي هو يلعب في كأس العالم وكده. محمد شبانة عبر قناة اي تي سي اللي هو محمود الخطيب رئيس مجلس إدارة النادي، واحد من رموز القوى المهمة في الكرة المصرية.
تعالى نقول لكم برضو بعد نهاية الجولة ال14 فاضل معاهم ماتشين هيتلعبوا النهاردة. تعالى نقول لكم ترتيب الدوري المصري: بيراميدز فاز امبارح على المدير المنافس فيوتشر 1-0، يتصدر قائمة الدوري برصيد 33 نقطة، بعد الأهلي على طول 32 نقطة، بعد الزمالك 27، بعد المصري بس من 13 لقاء لسه هيلعب النهاردة 23 نقطة. البنك الأهلي مفاجأة الدوري والله، هو وحرس الحدود وتروجيت أكتر فرق معجبة بالدوري. البنك الأهلي 22 نقطة، سيراميكا 21، حرس الحدود 21، بتروجيت 18، اتحاد السكندري 18، فاركو 18، طلائع الجيش 17، سموحة 17، سيدي إفسي 16، الإسماعيلي بيعيش بقاله أكتر من 10 سنين، بيعيش أسوأ مواسم ليه في تاريخ النادي الإسماعيلي. 12 الإسماعيلي، 12 غزل المحلة 11، الجونة 10، إنبي 9، مودرن سبورت 8. بس ده ترتيب الدوري المصري. تعالى هنقول لكم فاضل 3 جولات وينتهي وينتهي اللي هو 17 لقاء الاولى من الدوري المصري. طبعا انتوا عارفين اللي هم اول حاجه هنلعب هيتقسم الدوري المصري 9 وهيلعبوا مع بعض وهيتنافسوا على اللقب، والتسعة التانيين هيتنافسوا على الهبوط، وفي التلاتة في 2 منهم هيهبطوا. تعالى هنقول لكم الماتشات الباقيه: بيراميدز فاز على مودرن سبورت بعد هدف نظيف، وسيراميكا تعادل مع انبي، وجاهزية طارق محمد طاهر وعمر كمال وعلي معلول مباراة القمة. فحص طبي حضر موقف زيزو، وبيسيرو مصمم على زيزو اللي هو يلعب ماتش القمة معاه لأنه طبعا ربح بالنسبة له. كريم فؤاد عطل الله ينفذ البرنامج التأهيلي، الأهلي يفرض حظر إعلامي زي ما احنا قلنا. محمد صلاح الشريان القطري، سيبك من الكلام ده كله، احنا مش تابع كرة أسيوي. بس دي كانت كل اخبار النادي الاهلي على السريع كده، حاجه على السريع ان شاء الله في حلقه بالليل انتظرونا. بس لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد.